اوف يا رب، اوف. ولك هذا سعيد لو عرف شي يريد. اوه، وهاي حبيبتي على جثتي ما خليها تطب بيتنا، على جثتي ما خليها تعتب باب الحوش. يريد يجيبها لي، يريد يقشمرني بيها. بسيطة، خل اروح لهاي ام عباس، اخليها تسوي له شغل وسطر سطر على هاي حنان. ما اريدها تطب بيتي، ما اريدها تطب بيتي، على جثتي لا طبت بيتي. يا ربو قويني وخلى هاي بنت اختي هدوشة هي تصير شنتي. يما هدوشة المعدلة الحنينة، ما اريد غير وحدة يا رب. وخلي اروح اتوكل واعرف ابيع العقد مالي ومضمومه كله. يا ربو شهالحار، بس اسوي مجبورة، خل اتوكل واروح. اي خل اروح بوجه المعباس، احسن حال اشتت هذا الحوب وانهي نهاي، واخلي هاي هدوشة تصير شنتي. اروح لمعباس واقول لها فرقيهم. هلا هلا، واخيرا اجى الرزق والشرحاب، طبوا بيهم خليه يدخلون. ام عباس انا جايتش متعنية وواقعة بمصيبة وشدة كبيرة. اوف هسه حمدون وما ادري شني، قولي لي ايش عندك؟ طلاق، تفريق، تخريب، تهريب، قولي لي. ابني لغم حبلة وحدة، اي كتر روح عليها، لو هي لو ما يعرس، وانا ما اريدها هي تدرس، اريدك تفرقي لي شملهم وتخليهم واحد يكره الثاني ويبتعدون عن بعض. ما اريدها هاي طبيتي، اريد يكرهها ما يشوفها بعيونه. سهلة وصلتي. شو اسم حبيبتي؟ اسمها حنان بنت منال. ابني سعد بن نومية، غضب الله على نومية من جابت هذا الولد لغم. واسم بنت اختك شنو اسمها؟ وبنت اختي المعدلة اسمها هدوش بنت صبيحة النادرة المعدلة يا وخيتي. باعي اريد على الشغل مليون ونجاح الحرز مليونين. ايش قد رايدة فلوس؟ اي عادي اعطيش نص الفلوس، واذا صار الشغل الش مني هدية كبيرة ومبلغ كبير يرضيش. يومين ويبدا الشغل. يا خيي خوش، عود اجيب لك البشارة بعد. هاي شنو؟ اسمع اصوات هاي السعد يتخبر، يحشي ويا روحه. خلي اروح والله اتصنط اشوفه هذا ويا من جاي يحشي. حنونة اللي بيننا انتهى وهاك بلوك. والله شو يقول؟ يا فلك اشتغل، اشتغل شغل معباس. واخيرا راح يتفرقون. لك ليش سعد ليش؟ الله لا يوفقك ان شاء الله، الله يريحك بحياتك. ليش؟ مو انا انتظرتك سنين، انتظرتك سنين وبالتالي تعوفني، ليش مسويت لك انا؟ الله لا يعطيك ان شاء الله، ان شاء الله هاي حوبتي ما تتعداك يا سعد. تتصلين علي؟ طقها block. block شنو يعني؟ يجيب لها block، block مال بيت، block شنو هذا ال block؟ block block اي صار بيها block، يعني راح يبنون سياج، والله ما اعرف. المهم سالفة هيك. اي هاي فرصتك يا نومية، ما دام الولد هيش صاير خلي اروح اقنعه، بلكي يريد مرا يريد شي، خلي اشوف الاخبار. اظن شغل معباس اشتغل عليه. هاي يما سعودي، سعودتي حبيبي، هاي يما شبيك شو ضايوش؟ خير ان شاء الله. اقول لك يما ما ناوي تعرس، تشوف مستقبلك، تشوف حياتك، تعيش مثل الولاد. وانا هم امك مرة كبيرة كبرت، وهم اريد أنا افرح بيك، واريد اشوف جهالك، اريد اتهنى بيك، اريد لي شنا دارينوي. ها يما. اي يما اذا عندك مرة شوفي لي، هذا حقك. يما وصلت شنك على مرة. ولك يما التشميك. ما تدري بخالتك صبيحة بتها هدوش ايش كبرها وش حالاتها، معدلة ونظيفة ومرباية ولا عندها موبايل وما تطلع باب الشارع وخوش بيت، وحتى ما تدروس من ذني اللي يدور سيطعن بالشارع. الو الو، اشيل الشبكة ماكو. الو ها خويتي صبوحة صبصب خيي، اللي عندك بشارة اريد ان بنتش هدوشي السعودتي. ايوه قررت زوجي قررت زوجي وقلت ما اروح غير البنت اختي، بنت اختي هدوشي هداية هدوش، هي اللي تلاسبني وهي تصير الشنة مال بيتنا ان شاء الله. وان شاء الله باشر نجي انا وسعودو نخطب هدوشي. وش بيك مو على بعضك شو ضايج؟ خوش يلا قوم يما خلي نروح نخطب بنت خالتك هدوش هداية. يلا يما قوم بيت خالتك، ولك خالتك مثل امك. يلا قوم يما قوم. بيش اخيتي؟ وخيتي عزيزتي رفيجة دربي، انا جيتيش اليوم انا وابني سعودي جايين نطلب ايد المحروسة بنتيش لوليدي، ولو احنا ما بيناتنا رسميات بس لكن الاصول اصول. اريد منش هداية هدوشة، والمثل يقول مثل ما يقول الغريب ذيب وانا اريد القريب يا وخيتي، واريد بنتيشي الي شنمي. هاي يا بنتي قدامك، الك خذيها ببلاش، قبعي واخذي وحدة معدلة ونادرة وشاغولة وسابوحة. اني اعرفها نظيفة معدلة. خيي انا تدرين بيا ما عندي احد، ما عندي منا ومنا، انا اريد اسوي لهم شهر عسل بالشمال، ما اريد طربقة واعزم فلان وعلان ويمسحون ايديهم بالحايط ويعيبون على العروس، على بيت العروس وعلى العريس. فانا اريد العرس بيناتنا، احنا نكفكفها ونلملمها ونخليهم يرحون شهر عسل. شكتي؟ على دلعونة وعلى دلعونة وعلى دلعونة وعلى دلعونة. شنو دلعونة؟ شنو همج؟ خما همج؟ لا ما اريد ان دلعونة دلعونة. اوه ولا لي خلق اسبح ولا لي خلق ابدل، اشو اخبل وشعري يجنن، على شنو دا اسبح وامشط واتعب؟ ما بي حل. اوه هاي ايش فيها وسخة اليوم؟ عايشة هذا الوجه لا شعر مشط لا الوجه يما البيت وسخ، شو تقول علي الجيران؟ وش تعالي وش تعاي وش العالم جاي تبارك ليش؟ ليش لا معلي روحش؟ ليش عيب طلع للجيران يباركولوش؟ ايش بيكم علي؟ اوي هسه من حوره لبنيك عيع ريحته تعبعط. اوي خل اروح انام ميتة من النعس يا ربي، لا اريد اسبح ولا بطبط. يما يما المي يسوي له حساسية. ايش جاني وتزوجيت؟ سبحي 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 سبحي، ما اريد اسبح. هاي يما شبيك؟ شو جاك؟ شو عصبوي وضايوي شكو؟ وفي لحالوي بنت اختك كاتلها الوسخ، وسخه وكاتلها الوسخ. ما انا لا عارفه بيت خالتك نظيفين، هاي وسخه وريحتها تعوط على اليمين. ما ادري يا يما، يما شكلي انا تورطت وورطتك وياي. وش هدوش؟ وش هدوش العطر ب1000 دينار؟ وش هالدوش الماي ضال؟ وش ليش يجي ورطتيني ويا الوليد وحطمت مستقبله؟ وش نظفوا روحيش؟ اوف يا ربي، اوف، الندم ياكل بقلبي، ياكلني اكيد. اظن حوبته حنينة حنان بت منال بينت بي وجبت لابني وورطت ويا هاي البت الوسخة. يا ربو سود علي تعودوا، جبت لك مرة وسخة. اوف يما اوف، يا ربو يخذ امانتي وخلصني ولا اشوف بعيني هذا الظلم.